إن الدولة المارقة ليست دولة إجرامية فحسب، وإنما هي واحدة تتحدى أوامر الأقوياء. ملخص كتاب الدول المارقة: استخدام القوة في الشؤون العالمية. تأليف نعوم تشومسكي، بصوت علي شاهين. برأيك من المتحكم بالسياسة الدولية؟ لربما أول دولة تخطر على بالك هي الولايات المتحدة الأمريكية. فمنذ الحرب العالمية الثانية باتت الولايات المتحدة المحرك الرئيس للسياسة الدولية، هي التي تضع القوانين، وفي كثير من الأحيان تتولى تنفيذها، بشرط أن تتفق تلك القوانين مع المصالح الأمريكية. أما بخلاف ذلك فعندئذ تتجاهل أمريكا القوانين الدولية، وتكون على استعداد لفعل أي شيء في سبيل الحفاظ على مصالحها، حتى لو اضطرت في طريقها لارتكاب الجرائم والتغاضي عن الانتهاكات. فهي من يضبط البوصلة التي تفرق بين المجرمين والأبرياء في هذا العالم. فكم من نموذج يوضح لنا تلك الازدواجية الأمريكية في تعاملاتها الدولية، وكم من دولة وضعتها أمريكا في صفوف المجرمين بين ليلة وضحاها، لا لشيء إلا لأنها وقفت في وجه المصالح الأمريكية. فهل تريد أدلة على ذلك؟ الفصل الأول: تسخط أمريكا على كل دولة تعارضها، فتصنفها كدولة تهدد السلام العالمي. هل سمعت بمفهوم الدول المارقة من قبل؟ لا، إنه ليس كما جاء في الأعراف الدولية. ليست الدول التي تخترق القانون الدولي أو تهدد السلام العالمي، وإنما هي تلك التي تتحدى المصالح الأمريكية. فالدول التي لا تعارض مصالح أمريكا هي دول حليفة، وإن تعددت جرائمها وكثرت انتهاكاتها، والعكس صحيح. خير مثال على ذلك العراق زمن صدام حسين، عندما حاربت إيران بالوكالة عن الولايات المتحدة، فحظيت بدعم أمريكي كامل، لكنها تحولت إلى دولة مارقة حين تحدت مصلحة أمريكا وقررت غزو الكويت، فعاقبتها أمريكا بضربات جوية تلاها احتلال مباشر. لكن العراق لم تكن الوحيدة، فأثناء الحرب في يوغوسلافيا لم تتحرك أمريكا لحل الأزمة، وإنما تحركت من أجل مزيد من الدماء، إذ وجهت ضربة عسكرية عنيفة للقوات الصربية التي ردت على ذلك بمزيد من المذابح بحق الشعب البوسني. ووقفت أمريكا تتابع ما يحدث من بعيد بعدما ضمنت لنفسها سوقا جديدة للسلاح، ونجحت في تفكيك يوغوسلافيا إلى 4 دول: كرواتيا، البوسنة والهرسك، كوسوفو، وصربيا. كما امتدت الجرائم الأمريكية إلى إندونيسيا، فعندما قرر سكان إقليم تيمور الشرقية الانفصال عن إندونيسيا وكانت أمريكا تعارض ذلك، قامت بدعم النظام الإندونيسي المجرم بالمال والسلاح، كما تغاضت عن مذابح النظام وفظائعه من أجل الحفاظ على مصالحها في إندونيسيا. ولم تتوقف الجرائم الأمريكية عند هذا الحد، فالدول المجاورة لأمريكا أيضا لم تسلم من شرها، وإليك التفاصيل. الفصل الثاني: تجاوزت أمريكا جرائمها العسكرية لتشمل الاقتصادية، كإغراق الدول بالديون. كانت الثورة الكوبية التي نادت بأن يتحكم الشعب الكوبي في شؤونه بمثابة جرس الإنذار الذي نبه أمريكا إلى ضرورة السيطرة على الدول المجاورة، إذ حرصت أمريكا ألا تتكرر التجربة الكوبية في دول أخرى، حيث جعلت أمريكا من كوبا عبرة لغيرها، إذ فرضت عليها حصارا اقتصاديا امتد ل40 عاما عانت خلاله كوبا من عزلة تامة عن العالم، إذ قطعت عنها أمريكا الغذاء والدواء والسلع، وقوبل ذلك الحصار بتنديد دولي، لكن أمريكا لم تبالي بتلك الاعتراضات. ظلت أمريكا لسنوات بعد ذلك تسعى للسيطرة على جيرانها بشتى الطرق والوسائل، ففتحت ستار محاربة زراعة الكوكايين في كولومبيا، ودعمت الجيش الكولومبي في سحق وانتهاك الفلاحين والمزارعين الصغار. وفي غواتيمالا أطاحت بأول تجربة ديمقراطية في البلاد، ودعمت نظاما وحشيا استباح البلاد لسنوات كي تبقى غواتيمالا تحت سيطرة أمريكا. وكذلك الحال بالنسبة للسلفادور والهندوراس.
وأحيانا لا تضطر أمريكا للتدخل العسكري كي تحافظ على مصالحها، وإنما تستغني عن ذلك بإغراق الدول بالديون. وأبرز الأمثلة على ذلك هو مشروع يوبيل 2000 الذي كان يهدف لإسقاط الديون عن دول العالم الثالث بدعوى أنها ديون تمت دون موافقة الشعوب، بينما كانت الولايات المتحدة لا تزال تغرق دولا جديدة بالديون، فضلا عن سياساتها الانتقائية في تطبيق القانون، فتجدها ترفض سداد ديون كوبا لإسبانيا وكوستاريكا لبريطانيا بحجة أن تلك الديون قد تمت دون موافقة من شعوب البلدين، لكنها ترفض الامتثال للقانون ولا تطبقه على نفسها فيما يتعلق بديون نيكاراغوا والمكسيك ودول أمريكا الوسطى لها، رغم أن تلك الديون أيضا قد تمت في زمن الاستعمار ودون موافقة شعوب تلك الدول. العبث بالقوانين امتد إلى ملف حقوق الإنسان، وهذا ما ستراه جليا في السطور الآتية. اقتباس: إن مفهوم الدولة المارقة غامض جدا، وهكذا يتم تحديد كوبا كدولة مارقة رئيسة بسبب تورطها في الإرهاب الدولي، لكن الولايات المتحدة لا تقع في هذه الفئة رغم هجماتها الإرهابية ضد كوبا لقرابة 40 عاما. الفصل الثالث: أمريكا تعبث بملف حقوق الإنسان. غالبا لا تخضع انتهاكات حقوق الإنسان للمواثيق الدولية بقدر ما تخضع لعلاقة الدولة المنتهكة بالولايات المتحدة. إذا كانت تلك الدولة في منزلة الحليف أو الصديق كإسرائيل أو تركيا أو السلفادور أو كولومبيا، فالولايات المتحدة تتجاهل تلك الانتهاكات. أما إذا كانت الدولة التي تنتهك حقوق الإنسان خصما أو عدوا للولايات المتحدة، فتجد أمريكا في صدارة المنددين بتلك الانتهاكات، كما هو الحال بالنسبة للغزو الروسي لأفغانستان وغزو العراق للكويت. وبمزيد من التدقيق نجد أن الولايات المتحدة هي أكبر منتهك لحقوق الإنسان في العالم، فهي تفتخر بكونها المورد الأول للسلاح، فضلا عن دعمها لأنظمة قمعية ووحشية في مناطق مختلفة من العالم. حتى نصوص القوانين والمواثيق الخاصة بحقوق الإنسان والمتفق عليها دوليا لم تسلم من العبث الأمريكي. فمثلا حق الإنسان في مغادرة بلده والعودة إليه، استخدمت أمريكا الجزء المتعلق بحق المغادرة للضغط على روسيا كي تسمح لليهود بالهجرة إلى إسرائيل، لكنها تتجاهل الجزء الآخر المتعلق بالعودة إلى بلده كي لا يستخدمه الفلسطينيون ويطالبوا بالعودة إلى وطنهم. وهنا يأتي دور الإعلام الأمريكي الذي يتغاضى عن كل تلك الفظائع، بل ويروج لها على أنها أمور إيجابية تخدم البشرية ولا تضر بها، وهذا ما سيتوضح لك الآن. الفصل الرابع: الإعلام أداة أمريكا لتشويه الخصوم وتزييف الحقائق. تملك أمريكا قوة إعلامية جبارة تستخدمها غالبا بهدف الترويج لنجاحاتها وفشل الآخرين، حتى لو كان الواقع يقول عكس ذلك. فعلى سبيل المثال يحظى الكتاب الأسود الذي يستعرض أهوال الشيوعية وفظائعها برواج كبير منذ صدوره، كتاب تقف خلفه الإدارة الأمريكية لأنه يكشف مساوئ الحكم الشيوعي وما نتج عنه من كوارث راح ضحيتها عشرات الملايين حول العالم. هذا الكتاب يستعرض في أحد أجزائه المجاعة الصينية في الفترة بين 1958 و 1961 أثناء حكم الزعيم الصيني ماو تسي تونغ، وتجد أمريكا تحتفي بتلك الجزئية وتنشرها على نطاق واسع لتبرهن على فشل النظام الشيوعي في الصين، في حين تتجاهل أمريكا وفيات المجاعة التي ضربت حليفتها الهند، والتي خلفت معدل وفيات تجاوز معدل وفيات الصين. هذا ببساطة لأن الصين تتبنى سياسات مضادة للسياسات الأمريكية، فيجب إبراز مساوئها والتنديد بفشلها. أما الهند فهي من حلفاء الولايات المتحدة، فلا يصح أن تظهر للعالم على اعتبارها دولة فاشلة. وإذا كانت السياسات الشيوعية قد أضرت بالبشرية، فإن الولايات المتحدة قد أجرمت في حق البشرية. يكفي القول إن نصف سكان العالم يخضعون لعقوبات قسرية أحادية فرضتها أمريكا عليهم، فضلا عن دعمها لأنظمة دموية في تركيا وإسرائيل وسلفادور وفيتنام وإندونيسيا. كل هذا يتم تجاهله لأنه بدعم أمريكي.
أما الجرائم التي يرعاها المعسكر الشرقي فيجب نشرها على نطاق واسع حتى يدرك الجميع الخطر الذي يشكله هذا المعسكر على البشرية. هذا الإعلام ليس سلاحا في وجه الأعداء فحسب، وإنما سلاح تستخدمه أمريكا أحيانا ضد الشعب الأمريكي نفسه. اقتباس: بما أن الولايات المتحدة هي الدولة الأكثر قوة في العالم، فهي تصنع قوانينها الخاصة وتستخدم القوة وتشن الحروب الاقتصادية متى شاءت، وتهدد أيضا بفرض عقوبات على البلدان التي لا تلتزم بأفكارها المرنة. الفصل الخامس: امتدت انتهاكات أمريكا لتشمل انتهاك حق المواطن الأمريكي. لا تكتفي الولايات المتحدة بعملية تزييف الحقائق خارج حدودها، وإنما يمتد الكذب فيطال المواطن الأمريكي نفسه. على سبيل المثال، ظل الإعلام الأمريكي يروج للانتعاش الذي شهده الاقتصاد خلال فترة التسعينيات، معتبرا ذلك تقدما للدولة، رغم أن الواقع كان يشير إلى زيادة نسبة البؤس والفقر والجوع، بالإضافة إلى زيادة ساعات العمل التي جعلت المواطن الأمريكي يعمل لساعات أكثر من نظيره الأوروبي، فضلا عن تسريح العمال وخفض أجورهم. إن الازدهار الذي يتحدث عنه الإعلام لا يشعر به المواطن العادي، وإنما يقتصر على فئة لا تتجاوز 1% من أصحاب الشركات الكبرى، والذين هم بالطبع على رأس هرم الأثرياء في البلاد، فإلى جيوبهم تذهب الأرباح والقوة. أما المجازفة والخسائر فلا تتحملها سوى الطبقات الدنيا والوسطى في المجتمع. لذلك تحظى الشركات الكبرى في الولايات المتحدة بدعم قوي يجعلها تتفوق على منافسيها في الدول الأخرى، وذلك ببساطة لأن كل شيء مسخر لخدمتهم، بدءا من القوانين والتشريعات وحتى الأطفال والمساجين. الأمر الذي يثير الكثير من علامات الاستفهام والتعجب حول سيادة المواطن الأمريكي على المجتمع والاقتصاد داخل بلده، ولربما الآتي سيوضح ذلك. الفصل السادس: رغم تغني أمريكا بالحرية، إلا أنها محتكرة للشركات لا للأفراد. تعتمد فكرة الاقتصاد الرأسمالي على مفهوم دولة شركة، إذ تحتكر الشركات الكبرى معظم القطاعات الحساسة والمؤثرة بالاقتصاد، فتحظى بدعم حكومي لا حدود له، على حين يتحمل المجتمع الخسائر. فحرية التجارة في أمريكا ليس مقصودا بها حرية الأفراد الذين هم من لحم ودم، وإنما يقصد بها حرية الكيانات الاقتصادية والشركات. والهدف من تلك الحرية التي تتمتع بها تلك الشركات هو حماية الأقلية الغنية من الشعب، الذي تعتبره الحكومات عدوا يجب السيطرة عليه من أجل مصلحته. ففي السياسة تريد الحكومات من الشعب أن يقف موقف المشاهد وليس المشارك، وإذا طمع الشعب في دور المشارك تحدث أزمة. وفي الاقتصاد تقف أغلب الشعوب ضد اتفاقيات التجارة الدولية، لكنها تظل عاجزة عن التصدي لها. أما خارج الولايات المتحدة والدول الكبرى فهناك البنك الدولي وصندوق النقد الدولي، أدوات أمريكا في السيطرة على الدول ذات الموارد الضعيفة عن طريق إغراقها في الديون، كما هو الحال في دول العالم الثالث، إلى جانب العقوبات الاقتصادية الفتاكة التي فرضتها أمريكا على نصف سكان العالم لإرهاب النصف الآخر، كي تدرك الدول ذات الموارد المتعددة أنها يجب أن تظل ضعيفة حتى لا تنافس اقتصاد الدول الكبرى. كل تلك السياسات المتبعة أدت إلى خلل في توزيع الثروات، فقد أصبح 1% الذين هم على قمة هرم الأثرياء في العالم يحصلون على الدخل نفسه الذي يحصل عليه 57% هم في قاعدة الهرم. فقرة بارزة من الكتاب. وعلى الرغم أن الأعراف الدولية ليست محددة بصرامة، إلا أن هناك اتفاقا على خطوط عامة. ففي فترة ما بعد الحرب العالمية الثانية أدرجت هذه الأعراف جزئيا في ميثاق الأمم المتحدة وقرارات محكمة العدل الدولية، وفي مواثيق واتفاقيات متنوعة. وتعد الولايات المتحدة نفسها معفاة من هذه الشروط، وازداد الأمر منذ نهاية الحرب الباردة، جاعلا الهيمنة الأمريكية ساحقة. الخاتمة: الولايات المتحدة هي القوة الأولى في العالم، لذلك تعتبر نفسها فوق النقد والمحاسبة والالتزام بالقانون، فتتحرك على الساحة الدولية طبقا لمصالحها وحسب.
ففي سبيل المصالح الأمريكية تحتل الدول وتقصف المدن وتفرض حصارا اقتصاديا على شعوب مقهورة وتدعم انقلابات عسكرية وحشية وتتغاضى عن انتهاكات جسيمة وتعبث بالقوانين فتطوعها لخدمة مصالحها. وعلى جميع الدول في هذا العالم أن تطيع الأوامر الأمريكية وأن تكون لها الحليفة المخلصة، وإلا وضعتها أمريكا في مصاف الدول المارقة، والتاريخ مليء بالأمثلة على ذلك.